يلا يلا يا عمرو خد. ايه ده؟ الفراخ اهي. هما فين عشان الاكل ما يبردش؟ فراخ يا بنتي، انا مش جايب لحمه. لا ما انا عملت الفراخ دي بقى مالها. ايه رايك بقى في الاكل؟ قريب في حط الاكل بقى. هجيب رز تاني ولا كده خلاص؟ يا الفراخ الصغيره دي يا بنتي ينفع نعزم بيها حد؟ دي صغيره يا عم. ايوه دي ما صغيره. هي دي اللي بتتحشي، دي جميله. ماشي، امال انا جايب اللحمه ليه؟ مش جايب اللحمه عشان عزومه امي؟ طب ما انا قلت اعمل لها فراخ. طب ما هي مش عايزه فراخ وانا جايب اللحمه اساسي تبقى العزومه. ليه عملت الفراخ دي؟ طب ما هي بتحب الفراخ عادي، ايه المشكله يعني؟ يا بنت الصغيره دي صغيره قوي. لا مش صغيره قوي يا عمرو، حلوه اهي. طب وانت اللحمه شايلاها ليه؟ مش فاهم برضه. ما انا معرفش ان انت عايز تعمل لها اللحمه. امال انا جايبها ليه؟ ما انا قايل لك. طب خلاص مره تانية ابقى اعملها لها. انا عملت لها المره دي الاكل ده، ماله يعني وحش؟ يعني انت لو امك هتعملي لها الفراخ الصغيره دي؟ عادي والله هعملها لها. مالها الفراخ الصغيره دي؟ لا بتبقى انا مش عارفاني جميله والله. طب ما احنا بناكلها عند ماما. انت يا بنت عايزه تكسفيني يعني؟ ليه يا عمرو كسفتك في ايه ايه؟ العينات دي وفرخه قد كده؟ ايه برضه ده؟ فرخه قد كده يا ابني؟ ده هي الفراخ اللي بتتحشي بتبقى صغيره كده. وعملت صينيه بطاطس صغيره وشوربه. فين بقى الجلاش مثلا باللحمه المفرومه؟ حبه ملوخيه، مخلل، مفيش؟ انت بقى يا عمرو ايه يعني بتضيع تعبي كده وخلاص؟ بضيع تعبك؟ عادي يعني، ما ايه المشكله يعني؟ انا شايف ان الفراخ دي كنا جايبينها لينا واللحمه كنا نعملها، انما شغل اشيل اللحمه لبعدين والكلام ده انا ما بحبوش انا. انت عايز تضيع تعبي وخلاص، وانا فرحانه ان انا عملت الاكل وطلع الاكل حلو. عايز تضيع تعبي وخلاص. والله مش عارف هقعد معاها اكل ازاي بالمعنى. ليه يعني؟ ايه المشكله يعني؟ تقاوي، عامله لها فرخه تقاوي. فرخه تقوي؟ ما هي يا ابني الفراخ اللي بتتحشي بتبقى كده. ماشي، هي مش عايزه فراخ حشو يا ستي، انت بتحبيها غيرك ما بيحبهاش. طب يعني اعمل ايه دلوقتي؟ والله ما عارف. والله ما عارف. المشكله خلاص داخله علينا اهي، خلاص اللي حصل حصل بقى. طب اعملي ملوخيه، طلعي كيس ملوخيه واعمليه حاجه. اعمل ملوخيه ايه والاكل على اللي طلعي كيس بيتحط؟ ملوخيه واعمليه حاجه. لا خلاص انا مش هعمل حاجه تاني. هو الاكل كده حلو، انا مش هعمل حاجه تاني. هي يعني مامتك مش غريبه؟ هي مامتك غريبه؟ ما تاكل من اللي احنا هناكل منه، وبعدين وانا عامله لها ايه يعني؟ وده اكل بجد وحش؟ بجد كسفتيني برضو كسفتك؟ لان انا جايب اللحمه وعامل حساب حاجه زي كده. تعملي الفراخ دي ليه؟ معرفش ايه اللي في دماغي. انا قلت اعمل الفراخ عشان تبقى حلوه. هتبقى اكله وخلاص، ده انا هبقى قاعد معاهم محروق والله. ليه يعني محروق من ايه؟ ايه ده مليها لي رز، بس هي مليانه رز انما هي فاضيه صغيره يا ابني هي بتبقى كده، هي بتبقى كده. انا مش عارف والله اقول لك ولا اعمل معاك ايه. يعني انت عايز ايه دلوقتي؟ ابعت بقى خلاص، هات لهم بقى اكل جاهز وكمل على الاكل اللي انا عملته. امال انا اعمل لك ايه؟